السلام عليكم كرار، اخيك جهازي طفى من الشحن وعندي شغله كلش ضرورية والشاحنه مالتي ضربت يا اخوي، اريد شاحنة من عندك اخيك على السريع مال ايفون. وعليكم السلام، هلا حمود الصديق، كذي بحمودي تدلل انت. هذيك الشاحنات هناك، اي هذيك الشاحنة ب 2000 دينار، فهذا ما دام مستعجل خليه اقول له ب 10,000. حمود اخويا هاي خوش نوعية ب 10,000 تفيدك لو ما تفيدك؟ ما كرار ب 10,000 مو هواي، بس يلا يلا انا مستعجل عليها ولازم اخذها، اعطيني اياها اخوي اعطيني اياها، تدلل كأنك على 10,000. ايه تدلل، ثواني وهي يمك. حمود اخويا وهاي الشاحنة مال الايفون من شركة ريجيارسي، هاي الشاحنة الاصلية، اتفضل. اي والله كرار عاشت ايدك، صدق كذي كأنك على 10,000 اخوي، وهاي العشرة تفضل. يلا اخوي مشكورين مشكورين. الله وياك الله وياك بالسلامة. والله حرامات، يعني قطيت انا ب 8,500، هسه لو قاطه بليت ب 2000 اشو تندمت، لانه هواي فلوس وهذا الشيء حرام يعني.